السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بحضراتكم. معكم محمود جلال، وإن شاء الله هنتكلم عن موضوع مهم جدا جدا جدا. ولكن قبل البدء في الحديث عن هذا الموضوع ما تنسوش اشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ولايك ليصلكم كل جديد بإذن الله. الموضوع الذي أود أن أتحدث إلى حضراتكم اليوم عنه هو حفظ كتاب الله المجيد، وهو القرآن الكريم. القرآن الكريم، كتير مننا يحب إن أطفاله أولاده يتعلموا القرآن الكريم ويحفظوا القرآن الكريم. وأنا إن شاء الله سبحانه وتعالى هحكي لحضراتكم تجربتي الخاصة في حفظ كتاب الله القرآن الكريم، وهو عن طريق الاستماع. الاستماع، ليه الاستماع؟ لأن ربنا سبحانه وتعالى قدم السمع على البصر. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم آياته وهو أصدق القائلين: إن السمع والبصر والفؤاد. إذن ربنا سبحانه وتعالى قدم السمع على البصر. فتجربتي في حفظ كتاب الله سبحانه وتعالى هي عن طريق الاستماع. فكان والدي رحمة الله عليه وأنا كنت صغيرا، أو عندما كنت صغيرا، كان يشغل أو بيشغل إذاعة القرآن الكريم، وأنا عن طريق التلقين والاستماع عرفت وتعلمت وحفظت القرآن الكريم. إذن الاستماع مهم جدا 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 في حفظ كتاب الله القرآن الكريم. وإن شاء الله للموضوع بقية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.